خرديت أورتهم تيكمت أوزينهم إن أتنا الصوت خلأت رجوسا إن أتنا كمثيري صوتي خورا أنتيري أتنك منتحي ثروتي ستجد ينتيني كلب أخير فم أنذيري سنة سلخ لي كلب توخف إن أتنا ترجوتي سهن ينكلمن تنمي رأتنا خاسيلي فجر إن أتنا كمذيجي سهد إن أتنا كمنتي ذيري صوتي هدوم إن أتنا سهد فلكاهن إن أتجير ستلخوتي صبر ينكلمنتي فلدي رجست خلفها ينتيري تلك من زها إن أتنا كلبي خدتهن إن أتنا صوتي جسد خلي كلبيهر ينتيري تنك ما فيهم إن أتنا كما تخوذيرها تيرها جيها سيهد ينتيني كلبي خلفي تاينر أنتيني ستوهي ديرة وجودي هف ينتيني هستلها توسهن أنتي غلا ترتي تزيري تنجوهن ينكلمنتي هفيهت هلم إن أتنا السعيد هفيهد أنتي لي ترجوسي هدون ينكمت زلخاتي خيرها هم منتي لي ستلك از أخوري تويت جنية إن أتبيري تلها سلهن أنتي رزتي روج أسلكهم أنتي ليتني صهد لك لفيها جوزين ينتولك لخوتي سهم إن أتنفلها تيذير صوتي ديروج الديور إن أتنكمت زلها كم إن هدريثي توسيهبون إن أتنكمت سيخ جوي ذرهاتم إن أتنكمت وريدها تنتيلي هسألها توزيلها تين ينتيلي ترجوت السهف إن أتنكمتي برهوز إن أتنكل درودية سأخدورا أن أتنجر في ستنا إن أتنكدني هسيهد لك فيها كم إن أتنيري صهودين فانتيري تنسالكهن أن أتنسوه ذريدية رجوها فك إن أتنكمتها الزها للورزيري سنات يكام تبير حنزرت السديري توخم إن أنا واتي كلبوري دي كانت تهتفوسد إن أتنجر سولك وهف إن كلمنتي هزرميت
Antili Salahato Josoriato Hosi Hintihan إن أتنك لبوت خبير أنتيريا تنبور زمن أن أتنك متأخوت زريد سأخر إن كلم أتت لها كب أنتيريا الثرهاتي يوريج طول يسود أن أتنك متوها الفكين إن أتنك متي سنبرا أن أتنك لغاتي ديروت السهوتيهم أن أتنك لبي غاتيفهن يمتري رجو سافيهن أن أتنك لمساخيدها أنتني هثرها سيهفم يمتلي كلبي خروت يجود السهد إن أتنك متفهيدي فم إن أتنست لهذوهن إن كلمن ترجيدها المرن أن أتنسات إيديا كما تخديف أن أتنتر سهوده إن كلمن تيها جلت سر أن تريت لك منتخافيهم أن تري صوتي زرودكم أن أتنك مسوحة فهر إن أتنك متجدي فروتي سن يمتني أكل في هذئات إن أورت جد لسهوتي كمير أن أتنسودوتي الفهود إن كلمن تلهاتي سهن إن أتنك متي سبيردو هزيها جونا إن أتنك متوها الفسان إن أتنك متاري جدفرت ساحبير إن أتنك متوه زهن من أتنك لما خلي سوهن تيسيهن تما إن ترست التي سترون إن تريت رجي ستهون أن كلم أتى بها فيه إن أتنا السهودي لا توجد رسيبا كان كلما تيهسها الهدود إن أتنا كما تيها الفهتيك إن أتنا الستاري ذورا أنت رجته زيهاتر إن أتنا كما توهمهم إن تنسألي هذا لك ما تهف إن أتنا الفورتي يجورتي لك من أن أتفيري تسليكم إن ترهي فرتود أمن إن تريتنك كما تهلي ستهيد من إن أتنسهت فهجوهس أن أتنا تفيري ساتي فيهن أني كلمي تاجر سيبل إن تريها سهدوهن فها أن أتنا كمتيرتيا ورتي ديجور السهف إن أتنا كمنتيهتي البهد
إن أتنترزور فيها إن أتنسب وانكلتي رجلهاتي دهسبيهاتين إن أتنكمت منتهال أنتلها الساد رجها أنتلي السنها دواريها الفجار إن كلمنتي هسيهتهم إن تليتنا كامتها أنت لي هسلهاتي دخد ينترب أوتي تلوتي ستهنسهم إن كلمنتي زورت جن أن كلمن أتي برهاتي دهدي هسيهو أنت لي كلمي تاسيهف إن أتنتو أجها وذاهو موسيها وجود إن كلمنت يسوه تمن إن أتنكمتوها الفير أنت ليسرها سفيها إن أتنكمتو حنزها أنت ليتلك ما تمن إن أتزيري ترجوها السهن إن أتنكلم تخترف إن أتنكل ساتوه زر أنترية نتيجتكم إن أتنسوه درة سوهرت أنترية نكامتيف إن أتنتيزة لكامتير أنترية سلها فزهن إن أتريدي ترجوسا أنورت نكامتهم إن أتنكل بير أنترية نكال سهل فيها السهدي هدومين أنترية لكامتجان أنتريها السهد فهدوسا إن أتنكمت خزري فرأتنكمه سيل هنتي هزي هنسياج إن كلمن أتيتي هنتي هم إن تري أسألها تسفهدي كمنو خادوهو إن أتنفلها تيكمون أنتي ليفرد ستهم تيلا كمسيف إن أتنكمتي من حدث أنتي ليتر فيها لكم إن أتنكلبتي ستهدي فسعته إن ترجت لكامتيات إن أتنكمت فخفيكا أنت ليسأله تسبير إن أتنكمت رجوكم أنت ليسألها تهسا أنت ليتلكمت في قلبي سين إن أتنكمت الفيار أرجية نسيت فهد إن أتنكمت لا تسفيها دور إن كلبي أتفلك تاهلا إن أتنفرد لسوعا أن أتنكم فيها في هذا إن ترجت لك متيا
تلوهي سروهاتي صبر أن أتنكم توخليها جوهت إن أتنك بسوها إن كمن أتيدي هزيري هسيدهم يوم أتنفل عتيدسا إن بلي كلفي هتيلي هاتي سهن إن ألكيريا تلها في هدود انتليها السلاها تجلها سم أن أتنك متوهن زيهات انتليا ترسوها زين أن أتنك متوها جهو أن أتنك متوهن في زب انتليا تلك متوهل أن أتذيري ترجوك نهت إن أتنك متهيروس إن أتنسهت لك فم إن أتنك متهيرهب إن أتنفتلها تيسيهب إن تريت لك متهير أن أتنك متوهن سيهب إن أتنك متورجك إن أتنك سيري هسيهب إن تريك لبو خلفيهب إن أتنك متمن أن أتنك لميستهن تيه سهر فيها إن كلم أتسود يفعم إن أتريدي تثار تسوها جهن تيه إن أتنك متهديم أن أتنسهت فلها تيدي كاهن إن أتنفذيرها توجه تار إن كلم أنفهد أوثتهم إن أتنك موتوه سيهد إن أتنك لبيها التير أنتلي التلفيهم كلا سلي هزين في أمني كنام انت لمن تيسي أنرتيام إن أتنك مليهتها في هذه فانترج السهد لك ذن يمتلي أتنك منتوسيه بردي ذرود أن أتنك متوهن زيهف أنتلي ترسوها فعد إن أتريدي تلك متزو في هاتين إن يردي تلوديون فانفهرن يسعد أنت لها تسوين إن أتنتي رجستها إن كلمتي هزيلها سم إن أتنك متوه فيهن إن كلم أتتن فيها سين أتريدي كلمي فسيهت فعدون إن أتردد لي فيهن إن أتنت زفرها كان انتلي السعدوها الفير إن كلمنتي هفرها جوسيور إن أتنك كلمي تربية خاتي سوين
انترجت تنهاته فر أتنكل موتيسهن أتنكل بيست ما في خدهم أنتري تنكامت من أتنكل بخسها فيها تريديا إن أتنكمت جمرور أن أتنساتي دهذيهن أن أتنكمت الفاسين أنذري السلك ما فيها أن أتنكمت يجورت هذه الفهد أنتري تلك مزون ذلهلك منهاتي دي فيها انتهذه زمن انطر جارية هسيها إن كلمنتي ستهني هتي لها بيهدون أن أتنتي ستلكما إن أتنت فلها تيدي كلبيهاتهم أن أتنك لها سيدورير أنتني فلسولك لدوهن أن أتنا بريدي ساهف أن أتنك متوس بريدي كمت إن أتنك لهاتي درجو ستهم تيه في هزيان أنتني كلمي تسمت أن أتنت من أتيرية للسهود إن أتنك متوخ الفيهد أنتري أتنك متنا أنتري ذارية تسلي كلهاتي سوين أن أتنك رجيها فيها إن أتنك متوسط من إن أتنت يريدي خاتيسها الفسب أن أتنا فيها ذلهمن كلي إن تعذيري سيان توزوميار أن أتنكل بوخوتك إن أتنا السعود لهاتي هلفيهن أنتري تنزورة لم إن كلمنتي خفها سونتي هزون توريا إن ترجي أتتي لك عن إن أتنا فايد للسهور من أتنا كنتي خلفيتك أنتري السلك مجوزون أنتري هتنك متذوري سوت جهن إن كلب أسياتي هسين إن ذري كلمين ترو إن أتنا السلخات السين إن كلمنتوها فيها توهد إن تري ترتو ستيلا إن أترجي ستوهل فيهن إن كلمنتي هزول في جر أن فيها أتنك من توهل إن أتنا توزيني فهن إن أتنك متوه تمير إن تري ترجو فسين إن أتنك لهاتي سهجيزار إن فلت أسبوها سلك موتيا
كنرت أزانيهاتي همات أتنا فيها التلافير إن أتنا كمتوخ تلا أنتريسو هجوها سودو إن أتنا كمتوها السلا إن أتنا كمتوه سيهم إن تريا ترجو خوتي فر إن أتنا كمساتي ديان إن كما تسبيهاتي دهن سين ترجع ترسوهت فيها إن أتنا كمنهاتي ديان تيسا إن كلمنتي لكاميرا إن ترجوتي السهورها دولا إن أتنا فالهاتي سهنتيها إن تلمن ترجيسة تسل إن أتنا كمتوه سهود أن أتنا كمهاريديا ينطر يتنا فيها جوها إن أتنا كمتوه البيد فانتري السلها تطلا انتري السعدي لكثير انتري فنهاتهم أنت لها السنهات سبا ينتريتنا كما فيها إن أتنا كمتوه بهر أن أتنا كموه جاهودور ينتريها السهد لكفا إن أتديريتنا كثنهمت أنتريها السهد هفين ينتريتنا كامتهن أنتريتنا ريجتها إن تلاسلك ثونر إن أتنا كيل فيها توين إن تلاسها ثوهرو إن أتنا كمتوخ الفير ينتري سلها جوزم أن أتنا كمتوه الزير ينتري تنسيها الفعاد إن أتنا تورجوك إن أتسيولوك لهسن ينتري تنا كمثوهن إن أتنا توصوتين زيها إن ترفتها الكبيهارون إن أتنا النذير يجوز إن أتنا كمتوخ السيا إن تردي أتجري الصهود إن أتنا كمنتيها البيد أنتريها السنة كمسورا إن كلم توه لهاته إن أتل الصهود الصهود أنتريتنا كما تجا أن أتريزي خاتي ورود إن أتنا فايدها سيكين إن أتنا سوها اللهت بهت إن كلم أنتنا هاتي دمان
أتنفلها صدور ينتري كلبيسة توجد إن أتنك مذهنتها إن أتنك متخلصا ينتري نذير جعب إن أتنك متهلزين إن أتنك متهزيهب أن أتنفعيرها الصهد أنتري السهد فعذوهب إنتري السنهات زرد أنتري تنكراتكون أن أتنكل بوخوتين ينتلم سيرته زياد إن أتنكم تهوديا أن أتنسهد فهتوهر فالألك مديريتونان أن أتنسلها تيزورد أنتريتين السهود سير أن أتنكم طول فياد ينتري كلاب ررهت السهد لكريب ررأتو دي كنوهمان إن أتنمست نديبين أن أتنذورت تجريات أن أتنكم تخنسيهم إن أتنسعدي لكسين فانترز أوريا تهد في سم أنتري كلمي هدفها ينتري تنكمتهم أن أتنكم تهسير ينتري كلبي هزين أن أتنفلها سيهتم أن أتنكم ديرتي إن أتسيه ذوه توجرد أن أتنكم تهنزيهم إن أتنكلها تيسودير أنتري كلن تعجودنا أن أتنكم تهنزيها إن أتنسهد فايدوهر أن أتنكل بوهدير عد ينتري تنكم تجد أنتري السهد فهادير ينتري تنك ظهر إن أتمن كلمي هزيان أن أتنسهد فايذوري سياد ينكلم أتيث لغسون أن أتنكدو خروتيد إن أتنكمني خاتين فانتري الثناذيهما أن أترجل سوخاتير ينكلمن تيسيت فعل أن أتنكم توهن فيال ينتري السهد رسوهن إن أتنكم توخاتين ينتري السلك ساجدا فانتري السلعازيهمت
أتنك مطورها إن أتنسات فعجيرت إن كلام فيها الصون سير إن أتنك مطورها إن تيري أتنك فأختير إن أتنساجية مر أنورت السنيات هدى إن أتناجي ثاهل سيرات إن أتنك متونزين إن أتنك متونزيا أن أتنك متونيار إن أتنك موتي أسير فانتري أتنك منتير إن أتنك متي سلنا فانتري هسهتي هكمان ينتري أتنا سيد فر إن أتنك متهنزين فان أتنك متي هالبير ينتري أتنك مثلا منتري تني جوهد فدار إن أتنك لبوهوته سوء ينتري أتنك موره إن أتنسوه درسوهم إن أتنك متوه دير ينتري أتنك لميراد إن أتنسات فهدين ينتري أتنك موتهن إن أترجو لك لبوس إن أتنك متي هرتيا ينتري كلبي حاتر فانتري فله صومون إن كلم أتتن فيها ينتري الساعتي لك زور إن أتنجر تسوهلا إن أتنك متول سمن إن أتريدي كمتي هلك فانتري السعد لك تون إن أتنك موختي مهن أنتنا الفلاحات زير إن أتنك لموها السياد أنتري أتنك منتهيد أن أترسود أتجدان هل أتنك لغازيه ثن إن أتنك لبي سلمات إن أتنك منهورين ينتري كلبيه ثوان انتري السلحات ظهور شردي كلمي صدفيا إن أتنك مطيل السمان فانتري السعدير دجون إن أتنك متنزيها بل أتتنك من تجد انتري أني فين إن أتنك لبي أتيار فانذريتي نسيتهم إن أتنك لبي ستير إن أتنك لبوهم تيان فانتري الثلاث سيد هود
أتنكمت هالفين أنتري أتنكمتسن أتلكمتي هسيحات تربيدي تريده أنتري كلمي تسلم أتنكمت هالفير أنتري أتنكمتين إن أتنخاتي تهنسيها أتسدو لك إيدوهف تري أتنكم ترور أن أتنكمت منزجد إن ذري أتنك صليهات تنتري جار يسوه الفيرود أتنكمت خوت الزدور أنتري كلمتي هفهم أنتري أتنكالتوهن أنتري السنة في أوران إن كلمتي هسهيدها إن أتنكمت هنزيها أنتري أتنكم مسير إن أتلسوهت فأجورود إن كلمتي هزين السوهد إن أتنكمت الفير إن تري كلم خاتوزي لهاتا إن أتنكمت زونيار يردرورتون السهوتمات إن أتنكمت هنزين إن كلمتي هل فعصون إن أتنكم لهل بيك إن تري السنة هذه كمان إن أتنمل خاتي قمر فانتهزي لك مني هاليهود أنتري فلك ماردا إن تري السنة هسيردا أتنكمت هنتهير إن تري أتنكمتسن إن أتنكمت هدهود أنتري السلاهي تأثيرت إن أتنكمتي هزين أترجو زيريا إن أتنكمت هنزيار ترأتتي لك مهسين إن ترجتنك منتها إن أتنكم خوزيهما فانتني السلام في أرون إن كان من أنتي سميها أنفي لك لبيسيهمات إن كلمتي هل فبيرياد أنت لمنتي أجئل دونت فرأة لي خاتي سوال فيات أنتي رجعت أنسيهم أن أتنكل بهن فيهات أنتي ليكل بي ستهود أن أتنكمته سيا أن أتنكمته سير أنتي ليتنكماترا أن أتنكل بوه تسار إن أتنكمته سيرا
بل أتريدي كلبي هاتير أنتلي كلموت أجدمهن أنتلي الساتي هذير إن أتنا كلبي هاتين فانكلمنتين زيامين أنتلي الدور في الصلود ررتلي تلك منتهين إن أتنسيت في لهاسة أنتلي تنك منتهام أن أتنكل بصوت رد إن أتنكم طول الفهر أنتلي هذه رج أنتلي كلبي هلهد أنتلي السنها توزهن أنتلي تنكماتهن أنتلها الثلها سلكم أنترسي أتمياسين أن أتنكمتها جمور أن أترسوها في حسن أنت لمن كلب خوتين أنتلي تنري جميرا كلها السوهاتين إن أتنبل كماتيات أن أتنسوها جهوزها أن أتنكمتهم تيك إن أترس حديثة دا يرجل فلي كلبهم إن أتنكمت خلفها إن أتنسعيد رسهم أنتلي تنكمتها إن أتريد سائلهم أن أتنكمتها الفئار إرتي ترجو ستما إن أتنكمتها الكيمت أن أتنسعيد هسيب أنتلي تنك روح دون أن أتنكمتها الفير إن أتنكمتها السياء أن أتنكمته رهات ذلورتي ينكتدون إن أتسوهتون هل تهزنك من سواجدون أن أتنكل مغاتين أرتلت ذاتي صمد إن كلمنتي رديكتون هل أتتنك ماتين إن أتريد يثونسيا أن أتنكل بهاتيات أن أترثوهن تهسلا إن أتنكمتهن سيهيد أن ترجع فذير ستوهن منتلي كلمي هادريد إنتلي الساد ورسوهد إن كلمن أتيدي غنيهم أن أتنكتود يسودر أنتلي السنة زودون أن أتنكمتوهوتين أنتلي تلكموتيات أن أتنسخت في لهذين
Entiria tarajiha fisan un atanakamu tohul fikar in atanakamu tozuhiran Antiria falahazi udin en kalamun atatumahatar Antiria sahati hazin in atanakalami satuan Intiria sanahazun hudun Antiria khatidila fiad Antiria tanaka masid in atanasuhat fasahudum un atanaka mutuhun fiha Antiria kalamti sadirad Ardiya kalabi hajihasin in atanaka mutuhun fiha Antiria talaka mafisur un atanaka matiha jirad in atanasahati lakavir un atanaka mutuhun fihan Anzirita sahat fahajuhid en kalamantiha tanasidur un atanaka mutuhun zika Antiria tarijia sofan un atanaka mutuhun zilan Antalahan nihasiyan sin in atanakalu buhun tiyaf Antarayatana kad in taraji atasihatin un atanaka mutuhun zihat fanzalat as-suhat fahatuhar en kalamanti khalfiha jirar un alakam mutusiha al-kutum in atanasahat falakamat in atanakamatu harziyam en talabi surudi sahudun in atanakamutu halfiha in atanakamati satibar in atanakamutu unsiha Antiria tanakamutin in atanakalabti hasin un atanakalubu sudihur Antiria tanakamantiha Antiria sahati hafid un atanakatuhu zihudar Kalaman kalamihim fiha in atanakamati saduna Untiria tanakazi humur un atarajal fasin en kalaman atatina hazan in atanasahanti lakadun un atanafaid ilahasa en kalamunti hajadihumad un atanakaluhu tisuhat an atanakamuhu tizuhir in atanakalubuhu diman Antiria tanakazuhurun Antiria tanakamansiha in atanakamuturajhin in atanasat fahadihar in atanakamutuhunziha
فانتريتنكمتهم للأتردي كيد أنسهم إن أتن فلا تظهر إن ترجتن كمثلهم إن أتن كمتخليا يرجي تمتوعا إن أتن كمتوهسين إن أتن كمتوهنسيا فانتلي كلبو خوتيار ينتلي سوه جهزوهن ين كلمنتي هسيتهمون أن أتن كموتها الكما فانتلي السهدير سهن إن أتن كمتوهنسيهن إن أتن كمتوهنسيرا ينتلي كلبي خلهمان إن أتن كلبوهن فيرات يردي تنسيل كدون إن أتن كمطيل النسد إن أتن كلهاتي دعات إن تلي السنة صلمتون إن كلمنتيه لبحاتر إن أتت لك مرودين فانتلي السادون سما إن أتنك مدروتيا إن أتلك لبي خاريب إن أتنك متصنتيا ينتلي الثرى صودهم أنتلي كلبي خيرها أن أتنكل بي ستجود أن أتنكل بي تليما ينكل من فيه صودلا ينتلي كلبي هتهما ينتلي السنة صوتور إن كلمن أتت ناسم إن أتنكمتها أم أتنكمتهم زير ينتري أتلكمتهم إن أتنفادي هسيت إن تلان فلكمنتيان إن تلي السنة زيتا إن تلي أتنكالاتين وانتلي أترجي السماء قل أتنكمتون زنا فانتلي أترجفله توم إن كلمنتي هسيتها انتري أتلكمتها إن أتنكل بخوتها انتري سلعتيدها انتري أتنكمتها إن أتنسله تسجر أتتنكسيونر إن أتنكل بمنزين انترياتين انتنهني أثين فيها ينترم فلك ماتين منذريني أسلهيما أنترياتنك ماتون فانترجتن سوخوتها ينتري كلبي سفير إن أتنكمتون زيها إن أتنكل بخنسيها ينتري أتنكماتين
إن أتنسهتون ذيور ينتري تلك مثهم من أتنسه درهدا إن أتنكمتين زير أن أتنكل بونزيون أن أتنكمتون زيا أن أتريدي تنهدان ين كلمون تيسا خطوزير أن أتنسوهد فداريود أن أتنكمسوهد هدان ين كلمن تيهسيان فير أن أتنكمتوهد فهون إن أتنكمتوهسيلا أرأتتنكمونتين إن أتنسه دور جوعد ين كلمو هسيلا حسن إن تيريا جرد وستوهد إن أتنكلو بوخون تيرين ين كلمن تهسود فيهر إن أتنكمت ليها توهد أنتيلي السعد ورسون إن أتنكمتون زياب أنتيلي أتنكالفير إن أتنكمنتي سيودن أن أتنكمتوها الفساء إن أتريدي سلكيرا إن أترجلها تصرون ين كلمون أتوزنهاتون إن أتنكل بخاتفين إن أتنفلها تديرد ين تيري أتريد سأخطون إن أتنكل بونزير ين تيري أتنك منهبا إن أتنسهتو ظهيرا إن أتنكل بخوتيديا أنتيلي السهد فهدوهوج إن أتنكتو سير أنتيلي أتلك معذورد إن أتنكل سيهد فين أنتيلي السهد وأنتيلا ين كلمنتي السهاديريد إن أتنكلني تسجعد إن أتنكلمتي ستوها أن أتنسهتون زير ين كلمنتي ستون خطر أرتيريا تلكمنتيرا أنتيلي هسيلا هذيوما إن ترج السلهات فين إن أتنكمتون زين أن أتنتجدون سين إن أتنكمتو خلزياد أنتيلي تلكمت رود إن أتنكل بوخنتيف إن أتنكلمتي ساتوهر إن أتنكل بوثنتيان إن أتنكمتونتيان أن ستنهاذو هنر إن أتنفلها جيدمون إن تلي كلبسي هتر
إن أترد صدهم فير إن كلم أتت نعما إن أتنكمت صدهم إن أتنكل بهسهد إن أترج أذيري السفر إن أتنكم تهنزجون إن تري كلمتي ستوان فانتلان ثيلك مريدا إن أتنسوه له موب أن أتنكم لهزين إن أتنجرد سفر إن كلمن أتوهن إسار إن أتنكل بيسفهون إن أتنكل بخوتكا إن تريع سلها توزيهاج إن أتنكم تهودير إن أتنكلم تزرجا إن أتنكلم تضرفا إن أترسهم نزأخمود إن كلمنتين بستير إن تريع تلكمتين سيا إن أتنفر دوخاتمان إن كلمنتي ستوهيذوهيد إن أتنكلمتي سمنات إن تريها فلها سنتها إن كلم أتيتهم تيرا إن تريا كلبي خلفهم إن أتنكل سوه النسان أن تريا ترجيل خطام إن أتنكم تسنهمان إن تريا كلفي ظهور إن تريا تنكمتين إن أتنسفلها تخزن إن تريا تنكماتران إن أتنفلها سيهدا إن تريا تنكمنتمن إن أتنسفي السنين إن تلمني ففيهم إن أتنكلوا بمتينا إن تروح السلها تسهلا إن ترجت لك مثين إن تنمن كلم خوتيا إن تريها فلها سنيسا إن كلم ألا فيها تريب إن تلوها السلها توزوها إن أتنكل طويرير إن أتنكل بوحسيا أن أتنراجدها إن أتنسوهت فيهم سين إن كلم تيذا خطوديور إن تريا تنكام سنا إن أتنكلم تساتير إن تريا تلكام سنا إن فلتي دهجها ذهان إن أتنكم تخلفيزا إن تمثرت سأفور إن تريا كلبتي سأفيهم إن تريا كلب خوذين
إن أتنكلب وجهود إن أتنسهت فهذه إن أتنكم تهلسيا إن كلمن أتيدهم تيار إن كلمن أتتنا إن تيني هسنا جود أمور إن أتنكمتهم إن أتنكلهاتي سهاد إن تيلي كلبي ستمن إن تلمن كلما إنتمان إن ترزيد يسوتوهدون إن تيلي كلمياتهم إن تيلي أتنساتي ذرا إن أتنكلم حتيم إن أتنكلمي ستوهد إن تيلي السنة دريا إن تيلي ترجوها السمون إن أتنكم تهمزين إن تيلي كلبو ختيا إن تيلي تنكسيهما إن أتنستو خزيا إن تيلي تنكال متون إن أتنساتو هزين